ورحمة الله لي زامي، مرحبا بكم في القناة ديالي فرونسي فاسيل. بالنسبة للناس المبتدئين جيتكم اليوم بطريقة مجربة اللي غادي تخليكم تحسنوا من مستواكم في اللغة الفرنسية. معنا قلنا عندنا مجموعة من الأسئلة كيبقاو تداولوا في اللغة الفرنسية. كل سؤال خديت معاه لي فراز لي زيكزامبل من عندي. لي زيكزامبل انت خد اللي بغيتي علاش بغيتي تسول. المهم عندنا هادو اللي بالاحمر كيبقاو يتداولوا، هذا هو المهم. حتى الا سولتي شي واحد واخا تخطا في هادي هو راه غيعرفك علاش سولتي. كاسكو في اللغه العربيه ماذا، كاسكو tu veux faire، ماذا تريد فعله، او كاسكو tu étudies، ماذا تدرس، كاسكو tu manges، ماذا تأكل. عندنا نوع آخر من الأسئلة اللي هو أويسكو. أين في اللغة العربية، أين. أويسكو tu as appris le français، أويسكو tu as appris le français. أين تعلمت الفرنسية. أويسكو tu habites، أين تسكن. أويسكو tu travailles، أين تعمل، إكسيتيرا. انت بقى تعاود هادشي، جيب من عندك لي فراز وعاودي باش يمكن لك يلصق لك هادشي في راسك. الا ما عاودتيش هاد لا فيديو مرارا وتكرارا وشديتي هادشي اولا شت من احسن خذ ورقه ولا شي كتاب صغيور وكتب هادشي باش يبقى معاك. صنتي لا فيديو المره الاولى راه ما غاديش تعقل على هادشي، راه ما يمكنش، غادي يبقى معاك. عندنا دوبي كومبيان دو طون، متى او منذ كم من الوقت. دوبي كومبيان دو طون جو سوي ني. منذ كم من الوقت ازددت. Depuis combien de temps je suis né. Ou depuis combien de temps nous sommes en confinement. منذ كم من الوقت نحن في الحجر الصحي. Depuis combien de temps la terre existe. منذ كم من الوقت الأرض موجودة. عندنا اسكو في اللغة العربية هي هل، وهذه اسكو كنستعملوها في بزاف الأسئلة تاعها. اسكو Est-ce que tu as fait ça avant. Est-ce que tu as fait ça avant. Est-ce que tu as fait ça avant. هل فعلت هذا من قبل. Est-ce que ton frère est allé en France. Est-ce que ton frère est allé en France. هل أخاك ذهب إلى فرنسا. Est-ce que tu fais du sport. Est-ce que tu fais du sport. هل تعمل الرياضة أو تقوم بالرياضة أو تفعل الرياضة. عندنا أداة أخرى هي أداة النفي. je ne peux pas. ملي كنبغيو نفيو شي حاجة يعني هي لا. je ne peux pas. اللي هي كتبقى دائما، وهذيك اللي كنبغيو نفيها كيدخل الوسط. je ne peux pas. لا أستطيع. je ne veux pas. لا أريد. je ne sais pas. لا أعلم. je ne comprends pas. لا أفهم. لا سويت. عندنا tu fais quoi. ماذا تفعل. tu fais quoi dans la vie. ماذا تفعل في الحياة. tu fais quoi maintenant. ماذا تفعل الآن. tu fais quoi dans ta journée. ماذا تفعل في يومك. etc. كيف ما قلت لكم البلاد انت بقى تجيبوا امثله من عندكم، حتى تولي السؤال معاك. بغيتي تسول شي حاجه لا ما تبقى تذكر كيفاش غنسول، كيفاش غنقول ماذا تفعل، كيولي راسخ معاك في الذهن ديالك. عندنا صافي بحال كيف ما كنقولوا في اللغه العربيه انه. صافي دي بيان. انه جيد. صافي مال. انه مريض. صافي لونطون. انه وقت طويل.
إنه وقت طويل. ça fait longtemps. je veux le verbe vouloir. أريد أريد. je veux mange. je veux mange. أريد أكل. je veux savoir. أريد أعرف. je veux écouter. je veux écouter. أريد أسمع etc. عندنا je sais. je sais le verbe savoir. أعرف. je suis que je veux. أعرف ماذا أريد. je vis chanter. أعرف الغناء. je sais عفوا قلت je vis. je sais chanter. أعرف الغناء. je sais pas danser. لا أعرف الرقص etc. je vis le verbe aller. je vis à l'école. je vis à l'école. أذهب إلى المدرسة. je vis au cinéma. أذهب إلى السينما. je vais manger. سوف آكل. بالنسبة لو verbe aller إلا تستعمل ديريكتومون موراه لو verbe كيكون auxiliaire. سوف في اللغة العربية كنعبر غير بسوف. إلا جات من ورا هاد لي بروبوزيسيون كما هادو اللي عطيت في المثال كيتستعمل هو نفسه لو verbe aller أو لا حاجة أخرى. أخيرا عندنا كيل طون. كيل طون. كيل طون ما هو. كيل طون نوم. ما هو اسمك. كيل طون اوبجيكتيف. ما هو هدفك. كيل طون بلا بريفيري. كيل طون بلا بريفيري. ما هي وجبتك المفضلة اكسيتيرا. خدينا هاد مجموعة من الأسئلة اللي متداولة بزاف في اللغة الفرنسية اللي كنطيحوا فيها بزاف في واقعنا. الا ركزتوا مزيان على كيف ما قلت لكم على هادو وهاد الامثله بقاو نتوما تبدلوا مع عندكم. جيبوا مع عندكم امثله اخرين وجربوا. جربوا اكيد هادشي غيبقى عندكم في الذهن ديالكم. كنتمنى انكم تصنتوا معنا لا فيديو حتى الاخر وما تنسوش تدعمونا باللايك. الى الفيديو المقبل ان شاء الله. كنشكركم على المتابعه ديالكم وما تنسوش تدعمونا باللايك وتبارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم اللي فيهم فائده.